الجماعة وحق القرآن، والله ما صار اشدع هدوم وروح. سامعك. ادحن هدوم وروح وحق الكعبة. شنو؟ السلام عليكم. بس خل افتهم دقيقة. قلت له ما تروح. خل افتهم، تعطيني مجال. شنو؟ شنو جباني؟ قالوا لي لا تروح. منو يصعده؟ منو ما يصعده؟ ما يصير وحق لا تخاف علي، تخاف علي شنو؟ خليه. خاف علي شنو؟ انا جبان؟ انا بالكامل اخو شيخه. ايه، الو، لا علي. لا حد اصعد، اصعد. والحسين الا بالشيخ اخو حمده ما يتفرق. بابا عوفه، ما لك علاقة. مالك حاجة. ما لك حاجة بعد. ماشي. مات ماتوا. عوفه. من هاي صور. الشباب. هذا الزلمة البطل، صور الزلمة مصطفى. خواني من دول اللي عافية ابو كامل. والله الموت احسن لي ولا اظل. اصعد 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 يصعد، بعد ما حد يمنعك، يصعد يصعد، شوف ويانا. اللي راجعني ويقول لي ارجع شوف. لا لا لا، ما حد يرجع، ما الله يرجع. يحفظك، الله يحفظك. لا لا، بعد ما يرجع، هو يصعد بعد، هو رجله ورجل شوية بعد. هو اخو حمده واخو شيخ. بعد هسه هذا بعد ما حد ينزلكم.